اضغط شويه. اللواء محمد الشريف محافظ الاسكندرية وجه كافة الأجهزة المعنية بسرعة الانتقال إلى عقار رقم 5 شارع خليل حمادة بدائرة المنتزه أول عقب انهيار العقار. وهذا بيان أولي وجاري معرفة ما إن كان العقار يشغله جميع السكان أم لا يتواجد به أحد. حتى الآن جميع الجهات المعنية تتواجد بمحيط العقار المنهار بشارع خليل حمادة. فين التليفون معاه؟ جميع الأجهزة المعنية تتواجد الآن أمام العقار المنهار ب5 شارع خليل حمادة بدائرة المنتزه أول. تتواجد قوات الحماية المدنية والإسعاف وجميع الأجهزة المعنية. العقار مكون من 14 طابقا ولكن جاري معرفة ما إذا كان يشغله سكان أم لا يتواجد به أحد من السكان، نظرا أن هذه المنطقة تقترب، هي منطقة مصيفية قريبة من شارع خالد بن الوليد. المحافظ عايزين بس نطمن الناس يعني آخر حاجة فندم هنا ايه؟ يعني احنا لسه دلوقتي يا دوب بنفحص. هو العقار في شارع خليل حماده حي المنتزه اول. العقار مكون من ارض و13 دور. العقار فيه انشطار نصفي راسي. النصف اللي من ناحيه خليل حماده هو اللي فيه انهيار. لغايه دلوقتي احنا عندنا مصاب واحد فقط، اصابه بسيطه جدا، لكن عاوزين نطمن نشوف ربما يكون فيه سكان. العقار بيستخدم كمصيف وشقق ايجار للمصيف. بنفحص دلوقتي في صادر الدور الاخير قرار ازاله. العقار كله معروض على لجنه المنشآت الآيلة للسقوط. كل الامور دي يعني دلوقتي محل فحص، لكن الاهم بنفحص مع الحمايه المدنيه دلوقتي نشوف في ارواح بشريه تحت الانقاض او لا. حضرتك وجهت يا فندم بتوجيه جميع كل التوجيهات صدرت. المستشفيات في عدد 10 مستشفيات جاهزه، معانا عربيات الاسعاف، تم قطع المرافق الغاز والمياه والكهرباء، وبنفحص دلوقتي. شكرا. إذن هذا بيان أولي بعد انهيار العقار خليل حمادة، وجاري فحص كافة إذن في بث حي مباشر محافظ الاسكندرية يوجه كافة الأجهزة المعنية للانتقال إلى مكان انهيار عقار خليل حمادة. العقار مكون من 13 طابقا، وكما ذكر محافظ الاسكندرية جاري معرفة ما إذا كان يشغله سكان أم لا.
وتتواجد هنا كافة الأجهزة المعنية من رجال الحماية المدنية والإسعاف وقوات الأمن. طب انت عارف المكان، انت خليك على البحر زي ما انت عارف. يا اول انا واقف اهو، انت كنت حضرتك بحر. يلا مش مهم. طب انت فين؟ انت فين؟ انت بحر. ما انا واقف جوه الشغل.